لي أكتم حبا قد برى جسدي وتدعي حب سيف الدولة الأمم إن كان يجمعنا حب لغرته فليت أنا بقدر الحب نقتسم قد زرته وسيوف الهند مغمدة وقد نظرت إليه والسيوف دم فكان أحسن خلق الله كلهم وكان أحسن ما في الأحسن الشيم وعيذها نظرات منك صادقة أن تحسب الشحم في من شحمه ورم وجاهل مده في جهله ضحكي حتى أتته يد فراسة وفم إذا رأيت نيوب الليث بارزة فلا تظنن أن الليث يبتسم ومرهف سرت بين الجحفلين به حتى ضربت وموج الموت يلتطم فالخيل والليل والبيداء تعرفني والسيف والرمح والقرطاس والقلم. وماذا تركت للأمير إذ وصفت نفسك بالشجاعة والكياسة والفصاحة والرياسة؟ ألست سارق هذا البيت من أبي العريان العثماني الذي قال أنا ابن الفلا والطعن والضرب والسرى وجرد المذاكي والقنا والقواضب؟ ومن قول أبي عبادة اطلبي ثالثا سوايا فإني رابع العيس والدجى والبيدي. وما انتفاع أخي الدنيا بناظره إذا استوت عنده الأنوار والظلم؟ وسرقت هذا من معقل العجلي إذا لم أميز بين نور وظلمة بعيني فالعينان زور وباطل. ومن قول محمد المكي إذا المرء لم يدرك بعينيه ما يرى فما الفرق بين العمي والبصراء؟ كم تطلبون لنا عيبا فيعجزكم ويكره الله ما تأتون والكرم ما بعد العيب والنقصان من شرفي أنا الثريا وذاني الشيب والهرم أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي وأسمعت كلماتي من به صمم أنا مملء جفوني عن شواردها ويسهر الخلق جراها ويختصم. سرقت هذا من عمرو بن العبد أوضحت من طرق الآداب ما اشتكلت دهرا وأظهرت إعرابا وإبداعا حتى فتحت بإعجاز خصمت به للعمي والصم أبصارا وأسماعا. كفى يا أبا فراس يا أعدل الناس إلا في معاملتي فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. مسخت قول دعبل يا رجل ولست أرجو انتصافا منك ما ذرفت عيني دموعا وأنت الخصم والحكم. ما ردك عليه يا بطل؟ أتساويني به يا مولاي؟ تتعالى علي يا ابن السقاء؟ بأي لفظ تقول الشعر زعنفة تجوز عندك لا عرب ولا عجم؟ سيعلم الجمع ممن ضم مجلسنا بأنني خير من تسعى به قدم. خير من تسعى به قدم يا أبا الطيب؟ وتترفع عن إجابتي؟ سركم وما قال حاسدنا فما لجرح إذا أرضاكم ألم؟ هذا عتابك إلا أنه مقة قد ضمن الدرة إلا أنه كلم. وحر قلباه ممن قلبه شبم ومن بجسمي وحالي عنده سقم. ما لي أكتم حبا قد برى جسدي وتدعي حب سيف الدولة الأمم إن كان يجمعنا حب لغرته فليت أنا بقدر الحب نقتسم. قد زرته وسيوف الهند مغمدة وقد نظرت إليه والسيوف دم فكان أحسن خلق الله
كلهم، وكان أحسن ما في الأحسن الشيم. فوت العدو الذي يممته ظفر، في طيه أسف في طيه نعم. قد ناب عنك شديد الخوف واصطنعت لك المهابة ما لم تصنع البهم. ألزمت نفسك شيئا ليس يلزمها، ألا يواريهم أرض ولا علم. أكلما رمت جيشا فانثنى هربا، تصرفت بك في آثاره الهمم. عليك هزمهم في كل معترك، وما عليك بهم عار إذا انهزموا. أما ترى ظفرا حلوا سوى ظفر، تصافحت فيه بيض الهند واللمم. يا أعدل الناس إلا في معاملتي، فيك الخصام وأنت الخصم والحكم. أعيذها نظرات منك صادقة، أن تحسب الشحم في من شحمه ورم. وما انتفاع أخي الدنيا بناظره، إذا استوت عنده الأنوار والظلم. سيعلم الجمع ممن ضم مجلسنا، بأنني خير من تسعى به قدم. أنا الذي نظر الأعمى إلى أدبي، وأسمعت كلماتي من به صمم. أنام ملء جفوني عن شواردها، ويسهر الخلق جراها ويختصم. وجاهل مده في جهله ضحكي، حتى أتته يد فراسة وفم. إذا رأيت نيوب الليث بارزة، فلا تظنن أن الليث يبتسم. ومهجة مهجتي من هم صاحبها، أدركتها بجواد ظهره حرم. رجلاه في الركض رجل، واليدان يد، وفعله ما تريد الكف والقدم. ومرهف سرت بين الجحفلين به، حتى ضربت وموج الموت يلتطم. الخيل والليل والبيداء تعرفني، والسيف والرمح والقرطاس والقلم. صحبت في الفلوات الوحش منفردا، حتى تعجب مني القور والأكم. يا من يعز علينا أن نفارقهم، وجداننا كل شيء بعدكم عدم. ما كان أخلقنا منكم بتكرمة، لو أن أمركم من أمرنا أمم. إن كان سركم ما قال حاسدنا، فما لجرح إذا أرضاكم ألم. وبيننا لو رعيتم ذاك معرفة، إن المعارف في أهل النهى ذمم. كم تطلبون لنا عيبا فيعجزكم، ويكره الله ما تؤتون والكرم. ما أبعد الغيب والنقصان من شرفي، أنا الثريا وذاني الشيب والهرم. ليت الغمام الذي عندي صواعقه، يزيلهن إلى من عنده الديم. أرى النوى يقتضيني كل مرحلة، لا تستقل بها الوخادة الرسم. لئن تركنا ضميرا عن مياميننا، ليحدثن لمن ودعتهم ندم. إذا ترحلت عن قوم وقد قدروا ألا تفارقهم، فالراحلون هم. إذا ترحلت عن قوم وقد قدروا ألا تفارقهم، فالراحلون هم. شر البلاد مكان لا صديق به، وشر ما يكسب الإنسان ما يصم. وشر ما قنصته راحتي قنص، شهب البرات سواء فيه والرخم. بأي لفظ تقول الشعر زعنفة، تجوز عندك لا عرب ولا عجم. هذا عتابك إلا أنه مقة، قد ضمن الدرة إلا أنه كلم.